صراحة مرة مرة كتبغي تقلق، بحال في الاخر ملي كتكون في le banc تشوف كيفاش عرقان. غنقولوا لهم برافو، عرفوا يجيبوا هاد النقطه، هذه اللي مهمه. بحال اللي قلت، حنا اللي كيهمنا هي ندوزو. Bon، كنا باغيين نربحوا، بدينا مزيان الماتش، عندنا الفرص باش نقتلوا الماتش، ما ماركيناهمش. ومن بعد رجعنا في ديك deuxième mi-temps، شوية un peu de fatigue، شوية dilettante. هادو اللي دخلوا كانوا يقدروا يديروا كثار، un peu de manque de concentration. في الاخر التعادل logique بين les occasions اللي عندنا حنا في première وما في deuxième، كانوا يقدروا يقتلونا في الاخر، حتى حنا عندنا des situations. Voilà، c'est un bon point، c'est un bon test بالنسبة لينا باش حتى حنا نعرفوا ملي اي ماتش ما غاديش يكون سهل. والماتش مع الجوج خرجنا منه بتعادل، هذه اللي كيهمني. لا l'efficacité، علاش en première mi-temps ملي عندك des situations، mais c'est comme ça، il faut accepter. مرة مرة كتجيك une occasion، مرة مرة عندك بزاف. اللي مهم هي l'état d'esprit، ما تلقوش الدراري. Voilà، حنا عارفين شنو باغيين، خصنا نخرجوا من هاد la poule. من بعد غنكونسونطراو في الماتش الثالث باش ندوزو ان شاء الله، هادشي اللي كيهمني. ومن بعد غنشوفوا اش غيطرا، بالحق match après match. Aujourd'hui هذا الماتش سالا، ما خسرناش، كنا نقدروا نربحوا، كنا نقدروا نخسروا، غنتعلموا منه. مع الرطوبه، مع la chaleur، الماتش ديال الجوج ما كانش ساهل لينا، هادشي اللي تعلمنا اليوم، بحق الحمد لله.